سحر، اللهم ان كسحر فابطل. هذا ديال الجزائر بطبيعة الحال، هذا السحر، هذا السحر، اللهم ان كان سحر فابطل. هذا السحر ديال الجزائر اللي دارتو لينا. هو اولا خونا ندعو له parce que راني شفت بزاف فيديوهات تاعو كيما اللي قال لهم انايا انا مغربي ومع اليهود. المهم هذا مسكين مريض. الوليدات ديالنا. بصح وشنو، كاين بزاف، انا شفت في des vidéos بزاف مغاربة يفكروا كيما هو. كلشي دخل مدهصص، كلشي داخل مدهصص. الانسان وعباد الله الشبكة ما عارفيناش فين جات، وبونو هو الوحيد اللي غادي وكي سقسي مبابي، سقسي مبابي، سقسي ويد فايزه. واحد المجهودات وهذا الى غير ذلك. فهادو الجزائريين داروا واحد السحر اسود كانت نصيف، ربما مع السنغال، ربما مع كذا. عمرنا شفنا الوليدات ديال المنتخب المغربي في هذاك المستوى. هاد الوليدات تخطاو شي حاجه، ما نلوموش، لا ما نلوموش المنتخب الوطني. هذا كاع شي باش ما تلومهمش. ايه ها ودي، عباك عندهم واحد الشيتا للنظام شغل spécial، والله غير spécial، لانه اخفاق منتخب المغرب هو اخفاق النظام. المسؤولية كان نحملوها الجزائريين اللي سحروا وليداتنا وسحروا بالصور وداروا الطلاميس وداروا الجداويل وداروا هذه الى غير ذلك. فهذا سحور عادي، ما كاين حتى شي مشكل. هذه هي الكره، بزاف ديال الامور. انا شخصيا غنخليكم نتوما. ما نكملش la vidéo خونا، ادعوا له باش الله يبرى وهذا ما كان. عطونا رايكم في ال commentaire، ديروا لنا commentaire.